المتساهم الآخر اسمه محمد أويس بن ظهير الدين، وموضوعه: غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. الحمد لله نصير المؤمنين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. يا قدس يا درة القلب التي نزفت، يا قدس يا درة القلب التي نزفت، وجرح غزة في الأحشاء يلتهب. رئيس الحفلة الميمونة، وحضرات الحكم، وإخواني الطلبة، إن في هذا اليوم الذي يفرح فيه الشعوب بالحرية وترفع فيه الرايات وتنشد فيه الأناشيد، يبقى في قلوبنا جرح غزة، جرح الأمة كلها. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن فلسطين، فلسطين التي يدمى جرحها كل يوم. فماذا فعلنا لها؟ وماذا قدمنا من التضحيات؟ وهل لدينا أقل الواجبات؟ غزة تصرخ في وجه الزمان، غزة تصرخ في وجه الزمان: هل من نصير لهذا الكيان؟ يا إخوة الإسلام، كيف نحتفل بالحرية وهم مقبولون؟ وكيف نرفع الرايات وهم تحت الدمار والحصار؟ أيها الإخوة، إن نصرة إخواننا في غزة واجب شرعي. إنهم بحاجة إلى دعمنا المادي والمعنوي، وبحاجة إلى أن يعلموا أنهم ليسوا وحدهم في هذه المعركة. يا شباب الإسلام، يا شباب الإسلام، دم الشهيد ينادي بها الأمم، دم الشهيد ينادي بها الأمم: حرية وعدل ورفع الظلم. أيها الإخوة، غزة تنادينا، غزة تنادي الضمير الحي في أمتنا. فليكن يوم الحرية تجديدا للعهد، ووعيا بالقضية، ودعما للمظلومين في غزة. فنسأل الله تعالى أن ينصر إخواننا في غزة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.